اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا من تعلم سرنا وجهرنا يا إلهنا ويا مولانا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم حرم خلقنا على النار. اللهم حرم خلقنا على النار. اللهم أجرنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك وجودك وكرمك وفضلك يا الله يا كريم. اللهم يا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا حائرا إلا دللته ولا آيما إلا زوجته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا الله يا أرحم الراحمين برحمتك يا جواد يا كريم. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو غفور كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو غفور كريم حليم تحب العفو فاعف عنا.